السلام عليكم حبايب. هواي من الأصدقاء يابا تجيب الطير وحشي وبعد ما يغرد. جيب الطير وحشي والتغريد مالته قليل، التغريد مالته ناصي. حبيبي انت بالنسبة للطير الوحشي تجيبه من السوق، جيبه غطيه شلون ذاك القفص اللي قبالك، غطيه كليته. زين خلي له فاكهة وتمر وكاسة يشرب منها مي مو مشربه، وتركه للطير شوي شوي. الطير اللي عندك يفتح وتجي. حبيبي انت بالنسبه للطير الوحشي هذا اللي تقول عليه بدا يغرد بصوت ناصي، هذا مو تغريد، هذا الطير اللي عندك بعده ما فاتح، هذا الطياريات. زين فتنطيه فتره زمنيه، والطير الوحشي اللي عندك ان شاء الله يقوم ويذبلغك. وتبقى نقطه من اقول لك خلي له كاسه، لان الطير هذا اللي تجيبه الوحشي ممكن هذا انت مشتري ما تدري بيه صيد جديد، ما يعرف يشرب بالمشربة. خلي له مشربة اوكي، وخلي له كاسة، خلي له تمر، وخلي له فاكهة ويانا. اذا تريد تخلي خلطة، ما تخلي له خلطة واحدة. زين يعني الطير اللي عندك بعد ما يعرف ياكل من الخلطة شوي شوي يتعود عليها. وان شاء الله حسوي لكم سلسلة بخصوص الطير الوحشي وشلون تتعامل وياه وشلون تخلي الطير الوحشي اللي عندك يفتح شوي شوي ان شاء الله. تحياتي للجميع، اخوكم كرار.